ودابا البنات غندوزو نتعرفوا على المقادير اللي غنحتاجوهم في هذا الشيوه ديال اليوم. المكون الاساسي هو بطاطا. الكميه على حسب هذا عدد الافراد العائله. كنحتاجو بطاطا تيكونوا كبيرين شويه كي تتشوفوا. كتشدوهم كتغسلوهم مزيان وكي قلنا العدد والكميه على حسب الرغبه. من بعد كنحتاجو فلفله حمراء مقطعه طريفات صغار. كنحتاجو هذا فلفله صفراء تاهي مقطعه طريفات صغار. كنحتاجو شويه ديال الزيتون، شويه ديال الكورنيشون، كنحتاجو شويه ديال المايز، شويه ديال الثوم، وشويه ديال الخضره مشكله. هادشي ديال الخضره البنات راه نتوما وعلى حسب الذوق ديالكم، كل واحد يدير الخضر اللي كتعجبو. صافي. وكنحتاجو شويه ديال الفرماج وشويه ديال الزبده ولي صوص الكيتشاب والمايونيز. والعطريه كنحتاجو غير ابزار والملحه وشويه ديال زيت العود. هذا مكان نبداو. اول حاجه غنديروها هي غنتبلو هاد البطاطا ديالنا، نديرو لها شويه ديال الزويته. بسم الله. ندهنوها مزيان بالزيت. تنضدرو عليها شويه ديال الملحه. الابزار اسمحوا لي. بسم الله. وكاين اللي تيدير الحرور الثوم، اللي بغا يدير الهريسه حتى هي، اللي بغا يدير بلاصه الثوم، اللي بغا يدير الكاشير، اللي بغا يدير الدجاج، بغا يدير الكفته. كل واحد على حسب الرغبه ديال كل واحد يدير داكشي اللي عزيز عليه ياكلو. المهم كنشد البطاطا ديالي كندهنها مزيان بشويه ديال الزيت وشويه ديال المليحه وابزار باش تنسم القشره ديالها. صافي. دابا غنجيب بابي الومنيوم وغنجيب الورق ديال الطبخ باش نلويها فيه وندخلها الفران. انا ديجا موجوده البنات هنا بابي الومنيوم وضفت منه ورق ديال المطبخ. راكو عارفين البابي مخصوش يلمس المأكولات ديالنا. كنجيبو البطاطا ديالنا كنلفوها هو الاول بهاد البابيين. صافي. كنعاودو ندورو على هاد الاخر. بسم الله. صافي. كنجيبو البابي الاخر كنديروهم كاملين كاع الكميه اللي عندنا ديال البطاطا كنلويها في هاد لي بابي وكنلويها مزيان. بسم الله. هذا الفران كيكون سخون البنات، ضروري يكون سخون مزيان. والوقت ديال الطهي تقريبا كتاخد ساعه الا ربع، 40 دقيقه حتى 60 دقيقه على حسب الكبوريه ديال البطاطا وعلى حسب السخونيه ديال الفران. صافي البنات غنستمر على هذا الحال تنغلف البطاطسات ديالي ونرجع معكم. وهنا البنات من بعد ما غطيت البطاطا ديالي ودورت عليها مزيان داك البابيون، كاين اللي كيجيب الكورطون كيبقى كيتكا مزيان مي انا كنخليه غير هكايا. صافي. دابا كي قلنا الفران تيكون سخون البنات، ضروري يكون سخون مزيان. وتنشعلوا ليه من الفوق ومن التحت. صافي. كنديروا البطاطا ديالنا طيب كي قلنا الوقت تقدر تاخذ 3 ساعات المكانه على حسب الكبوريه ديال البطاطا. دابا انا غنديرها في الفران ان شاء الله فاش طيب ونرجع معكم. ودابا البنات من بعد ما خليتها طابت تقريبا ساعه المكانه في الفران ندوزو نكملوا داكشي اللي بقى. بسم الله. ردوا البركه تكون سخونه. بسم الله. نتوما شوفوا ما شاء الله. تبداو هاد اللعبه هكا وهذا على الجناب. صافي. وكتعاودو تسووا هاد التحمير ديروها بحال شي باطو، شكل باطو باش هاد الكاغيط يبقى شاده. بسم الله. صافي. كتجمعوها هكا في الطور. الا عندكم شي حاجه هكا شي معينه ولا شي طبيسيل هكا على شكل بيضاوي اللي يشدها لكم تقدروا تحطوها في وسطنا وتخدموها باش تجيكم سهله. المهم كنبقاو هكا نديروها مزيان. اول حاجه كنديروها هاد الفتيحه. بسم الله.
كنجيو كنحاولوا نضغطوا واحد شويه وكتحل. بسم الله، غير بشويه. خصنا نحافظوا على الشكل ديالها تحل في نفس الوقت تبقى محافظه على الشكل ديالها. كنجيبوا فرشيط كنحاولوا نمعسو. سخونه، غير ردوا البال. تحاولوا تخلطوها مزيان لداخل ديال هاد الكاغيط وتبقى محافظه على الشكل ديالها. غنحيد هذه من هنا باش نعرف نخدم على وحدي. بسم الله. خصكم ضروري تخدموها وهي سخونه حيت كتجي سهله هكايا في الطحن، وكتجي سهله هكا الزبده يذوب فيها والفرماج ومن بعد داكشي اللي غنخلطو معاه ان شاء الله. دابا غنزيدو شويه ديال الزبده وشويه ديال الفرماج. بسم الله. الزبده ضروري تكون في درجه حراره الغرفه باش يكون سهله. هانتوما غنخلط مزيان وغنزيد الفرماج حتى هو مع حبه سخونه ونخلط مزيان، ونزيد شويه ديال الملحه والبزار صافي، ونزيد شويه من المكونات الاخرين. وهذا ما كانوا على المكونات وعلى الخضره وهذا داكشي اختياري البنات، كيرجع لكم نتوما، اختيار ديالكم. تقدروا تحيدوا اي حاجه ما كتاكلوهاش وتزيدوا حاجه اخرى بلاصتها. دابا نزيد شويه الفرماج وغنزيد شويه كوكس الملحه. راكم عارفين الفرماج فيه الملحه، الطون فيه الملحه، الكورنيشون مالح، الزيتون مالح. تقدروا ديروا الهريسه حتى هي اللي تياكل الحار. المهم انا اكتفيت بالملحه والزعتر طريه. غنخلط مزيان باش يذوب هذا الفرماج، وحاولوا ما امكن تحيدوا ديك البطاطا من القشره، مي ضروري تبقى محافظه على الشكل ديالها. بسم الله. هانتوما شفتوا كنحاول ما امكن نحيد ديك البطاطا ونخلطها مزيان البنات. طلعوا في الفرماج. الا بغيتو تجيو بنينه كثروا من الفرماج. تقدروا ديروا النوع اللي بغيتو ديال الفرماج، الحمر، موتزاريلا، مثلث، مربع، اللي موجود. صافي كنستمر هكا. دابا غنضيف شويه ديال ليصوص، شويه ديال الكاتشب اختياري حتى هو، شويه كوكا، ومن بعد نديروه من الفوق شويه ديال المايونيز كيعطيو بنه زوينه. غنعاود نخلط صافي، ونبدا نزيد شويه من دوك المقادير كاملين اللي بقاو عندي. اوبس سمحوا لي. ضروري تخلطوا مزيان لتحت مع الفوق باش كل شيء، اي ضغمه فاش تكونوا كتاكلوها كل ضغمه تكون فيها جميع المقادير، تكون مخلطه مزيان. غنستمر هكا في التخلاط ونرجع معكم. دابا من بعد ما خلطت داك الفرماج مع الزبده والبطاطا جات معلكه، الفرماج كيسيح، بدا كيسيح وكيتجبد. دابا كنزيدوا المكونات كي قلنا على حسب الرغبه، كنحلوها شويه هكا وكنزيدوا المكونات على حسب الرغبه. انا عندي هنا شويه ديال الخضره، عندي شويه ديال خيزو جلبانه، هي شويه ما تكثروش بنا يبقى المذاق ديال البطاطا هو اللي غالب والفرماج. نديروا شويه ديال الزيتون. بسم الله. نديروا شويه ديال الفلفله. اوبس سمحوا لي. تقدروا ديروا شامبينيون، تقدروا ديروا هذا الخضره، خيزو، الكورجيت، المهم كاع داكشي اللي بغيتو. هاد اللحوم تقدروا تستغنيو عليهم. تقدروا ديروا هذا كشر كي قلت لكم قبيله، ولا لداند، ولا المهم اللي بغيتو. اهم حاجه ديروا هي شويه من الحاجه، ما تكثروش حيت قلت لكم بغينا يكون المذاق ديال البطاطا هو اللي غالب. صافي كنعاود نخلط واحد شويه. كتجي هاد الاكله زوينه البنات، هي اصلها وقيله تركي، كانت واحد المده دارت ضجه، ما عقلت الصراحه الاصل ديالها، وقيله تركي على ما اظن. المهم انا كنسميها بطاطا معمره في الفران. هي عندها شي سميه خاصه. صافي كنبقى مستمره هكا نخلطهم مزيان وضروري نبقى نحافظ على الشكل ديالها. كنجيب شويه ديال الفلافل، هي اللون يكون باين هكا شويه صافي، وكنزيد شويه ديال الثوم
المهم هاد الزيادات كامله البنات اختياريين. صافي متفقين. صافي وكنزيد الفرماج. طلعوا في الفرماج البنات. بيتو هادشي بنينه كثروا الفرماج ضروري. هذا مكان ندير نزيد شويه. صافي كنعاودو ندخلوهم. غنكمل الكميه اللي عندي انا باقا معكم، نعاودو وحده اخرى ان شاء الله. كيعاودو يدخلوا الفران باش هكا يسيح الفرماج ويندمجوا دوك العناصر اللي درنا. هذا راه مسلوق البنات، بطاطا خيزو مسلوقين شويه. صافي الفلفله راه خضراء ماشي مشكل، راه كتبقى خضراء هي كتاخذ شويه ديال الطياب في الفران. غنديرو واحده اخرى. بسم الله. ندير هذا التمر. كنعاود معكم واحده اخرى واخا باش الفيديو الصراحه يجي طويل ماشي مشكل. بسم الله. كنعاودو نحلو عليها. تقدروا تعاودوا تدخلوها الفران الا بغيتوا هاد الطبقه الفوقانيه تقرمش، تقدروا تعاودوا تدخلوها تحلوها هكا تشكلوا هاد الباطو. تشكلوها على شكل باطو وتعاودوا تدخلوها الفران. خونا ما شاء الله. وتعاودوا تدخلوها الفران وتخليوها تقرمل مزيان. هاد الطبقه كتجي احسن، كتجي جامده وكتجي احسن في الخدمه. صافي كنعاودو نحاولو نديروها على شكل الباطو هكا. كنحاول ندخلوها بالكمية. درت هاد الجنيبات اللي مبغيتهمش انا نبقى نحطها بهم باش يشدو ليا البطاطا ديالي. كاينه واحد الطريقه اخرى كاين تيدير لها هكا بلا ما تفلحوها، كتقشروا ليها الطبقه الفوقانيه غير واحد شويه. صافي كتبداو تاني تمعسوا فيها وتخلطوها مع الفرماج. بسم الله. انا كتعجبني هاد الحركه. كتخليها تطرطق اسرع. صافي كنعاودو نعصو مزيان هاد الداخل. هاد البابيه كيعاونكم انه تبقى محافظه على الشكل ديالها. صافي نعاودو نفس الحاجه اللي درنا في الاولى، نديرو نخلطوها شويه ونعاودو نديرو شويه ديال الزبده وشويه ديال الفرماج، شويه من هاد الخضر اللي عندنا. نسيت ما درتش الكورنيشون. وشتو. غندير الكورنيشون في الاخر ما درتوش، سمحوا لي. هذا مكان. صافي غنزيد شويه ديال الزبيده. اوبلا. هذا الا كثرتو الزبده والفرماج كتجي بنينه البنات. جاوبوها على ضمانتي، كتجي واعره. كان هكا كوجبه تقدروا تغداو بها للعشاء. كتعجب الوليدات هكا اللي ما تيبغيوش الخضره، تقدروا تدخلوا لهم الخضره وما تشوفوا هذا الكاتشب والمايونيز من الفوق صافي تياكلوا. كحل كوسيله للوليدات اللي ما تيبغيوش ياخذوا الخضره، وعاد كتجي بنينه الصراحه. ترتاحوا شويه من كثرة طاجين المرقه كبديل. وجبه صراحه كتعتبر صحيه ومغذيه، نشويات وخضروات وتقدروا تدخلوا فيها حتى اللحوم. يلا نبقى مستمره هكا نخلطهم ونعاود نرجع معكم. انا خلطت دابا الزبده مزيان مع البطاطا. عارفين البطاطا كتبغي الزبده. صافي نعاود نزيد شويه ديال البزار، شويه الملحه، شويه فرماج. يبغى الحرور يدير الهريسه ولا يدير شي صلصه حاره، لكم الاختيار. الملحه كي قلنا ما تكثروش باش يشوكوك. صافي كنعاودو نزيدو الفرماج ونعاود نخلط ونرجع معكم. من بعد ما خلطت زدت الفرماج بدا تيسيح. يا سلام. نزلت الفرماج وخلطت مزيان وخويت ديك البطاطا مزيان من القشره. خليت القشره هي اللي كاينه شاده هذا الشكل ديال البطاطا. صافي كنعاودو نديرو هاد الفتيحه باش ندخلو دوك المقادير اللي عندنا. هاتي ريحه الزبيده مع البطاطا يا سلام البنات ما شهيتكم. كنعاودو نزيدو شويه ديال الخضره كي قلنا غير شويه، ما بيناش المذاق ديالها يكون غالب، بينا غير نتسماو تناكلو خضره. نزيدو شويه ديال الزيتون، نزيدو شويه الكورنيشون هذا ما غاديش نساوه.
هي سمحوا لي تحيه وحده انا ماشي مشكل. المهم نزيدو شويه ديال الفليفله، شويه ديال المايس، شويه ديال الثوم، وشويه ديال الفليفله صفراء. غنعاودو نخلطو شويه. صافي هكا. علاش تخلط الصراحه ما كاين تيخلطاش كيحط كل مكون فوق مكون صافي. وهذا مي هاد التخلط صراحه كيخليك اي كل ضغمه كتذوقيها كتلقاي فيها كلشي مخلط، كيعطي لذه اكثر لهاد الشهيوه. صافي كنعاودو نزيدو شويه ديال نضغط عليها شويه باش تبقى واخده الشكل ديال الباطو ديالنا صافي كنعاودو نزيدو شويه ديال الفلفل هكا من الفوق هي ديكور، وشويه ديال المايس، شويه ديال الفلافل، ونزيدو الطون اللي بغيتو على حسب الاختيار، ونزيدو الفرماج ديالنا طولي مزيان صافي. وهذا ما كان هكا نبقى مستمره تنسالي الكميه اللي عندي ونعاودو نتلاقاو. الفرن باقي شاعل حتى نعمرهم ونعاود نردهم باش الفرماج يذوب، وهاد المكونات اللي باقي خاصهم شويه ديال الطياب يكملوا طيابهم ونتلاقاو. وهنا البنات هكا تنكون ساليت الشهوه ديالي ديال اليوم. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. شهوه سهله مهله بمكونات بسيطه وان شاء الله في متناول الجميع. نتمنى انه تنال الاعجاب ديالكم، وان شاء الله نتلاقاو في شهوه جايه ان شاء الله يا ربي. وكيف العاده ما تنساوناش من لي زابوني وكومونتير وجيم والبارطاج، اهم حاجه البارطاج. وشكرا بزاف على المتابعه وصحه وراحه.